الزول في حدايين على خلف لكنت ساقيني وسيرت لا فيديو تاع جديد وكني كنت تزيكنا اون اوتر مانيير ملي تخمم ثغريفين بيان سور تو الموند يسن ثغريفين تو الموند الله يبارك في قبايلينا الكل ولاش تقبايلي في الدنيث ونسينا راه ملي تخدم ثغريفين ساقيني جي ديسيدي كنت تخدم اون اوتر مانيير نتغريفين تحواجمت بور لا غوسيت تحواجمت سين الكيسان نسميد ياخذ نفس الكاس الفرينه تنجوت لا لوفور تنجوت تمشطح لا لوفور ياك تنجوت الماكله نعطي شغل الماكله كيغس تحواجمت 5 كيسان بومان تغرفينا نقول ساعه ملالين وساعات جوست سميد امان ياك تشغلت الملح بلا ما تسوق تغرفينا كينيا باش كتسهل مثيما كنت ملي قارنا كنيا المهمه تستخدم الغوبو يا كينيا تستخدم الغوبو وليو تستخدم كيفاش كنت ايوا كنيا تغرفين كنت تسعو تالا اين تسعو تالا ملي تقارن تسعو تالا ثيني لي بولني ثي مشطاح دونك كاينه الملح كاينه في قشيشين الملح نيا الهيمالايا كريستال سالت il est plein c'est-à-dire il est يسعى 100% اليود بتشمينا كنيا ورقاق نيا نظن السل طابل بون ثي شغل تنيا سخما ثي شغل تنيا كيغس اسرنو كنجاو ثنيا كمشطوح لا لوفور شيميك فوالا سما شطوح الثانيه كيف كان كاينه ايوا كنيا هذا ديت فوالا يماني اتدممت 5 كيسان اما كني كنت دنيا 5 كيسان بوامان امانني الى قبيلين وحمينا راه مليح وصمغيت راه مليح صافي ديالي ارزان باش تحيو كنيا نطمو نهار السنه كيني ما نزريك دا شو نخدم راه كليا الشغل نغار كليا اروين انت ودنت نكرا رازيك نتكرا بوضا خدماني ما تدقدق راسي عاد فلاموينات وكاميون طوا بس خدمة 4 كان الكيسان ومن بعد نوالي ماذا نغلو 5 نيا نغالي هكا كاينين في قشيشين ابري 10 مينوت استوالي مثبليك يوليا وركثيني دونك تبداو ثورا الى بقات تبداو السبو اونطر طون بريباري دون فارس ايوا كني غنخدم كرا تغريفين الحوال كيس نقارن كني غورنا تغريفين الحوال ثم داك شطوح البصل طوماطيش فلقو يا كيني بوثي ديت مورثي ثاني تسوالي في الكونجيلاتور تكسا شطوح الكزبر شطوح المعدنوس ياك تيشيرت ثورا هذا سرا لا صوصيني تخدم شطوح شطوح تخدمها ما نورس تخدمها الا تتجغدا راني شطوح شطوح زيت وزمور تمسي زيت وزمور توجور يسبوي ثورا enfin يعني اذا كينير كلش زيت وزمور شوف كان ماشي مزيتني تمورته وقصي حتى تاكي قرناس الويل دوليف اوروبيان محسوبه كسنا سر كليا طاس لي زاسيد طريتين كسنا طاس لي زاسيد ايوا كني غاتيلي في الحو فيك لو غو اوروبيان اوكي ثورا ندم نسخد ماشي تطيح كان الكزبر لا بودر
فوالا اسق ما شطح كان الكزبر ينث اون بودر لا كوريوندر وديني راني كزبره كيني دي ثمورتي في الكوا تسكيتي بغالا باسكو العقاقه تمورتا خير بور موا وخير ديك السنه فريمون مزيان يكسان لو غو يتسكن الريحه العاليه ايتو اخر نوي فقيد نتا داكاس ما شطح مسكنجبير مثلا انكفير سقا مسوي سلالمون en réalité اين اسا شطح من القرفه نورمالمون نخدم على القرفه ولكن زريت ونخدم على داك السكنجبير وين في لا فارسا كيني الطريفين مي ثورا جيسايي تكشمغ السكنجبير دون توت لي روسيت اسبويا باسكو تزرم بلي وتعاون في السيستم immunitaire اكسيتيرا دونك جيساي دو لو فير رونتري انا كنشطح نتشطس جوست باش يكني غادي يخدم تاكد لا فورس يخدم لاكتيفيتي السيستم immunitaire يتعاون مليح بالسيستم immunitaire فوالا مي العقاق راه كيني نورمالمون نخدم برا ايثينات لا فارس نتغرفين ميمكنليش جيساي اتنسك شما فهمتيت جيسبر فهمتيت سطر مثلا باش تصبطو كيني خدم يخدم العقاقه الى فارس نتغرفين يعني تسبوي غالا تتجر كان تزقزاوت بون تولا غنبداو سخنا نشطح من الزيت المقليه كاع تزرمت المقليه كاع اللي في دوغا ذا زاين فريمون لا فيريتي وفير بليك سي يفوي لكن اذا نتا كني نسوا شحال في رخيص زعما تشوف مثلا في لا فيديو ني يدخل معاك كني ديجا le retour des courses la vidéo ni le retour des courses معني دوغ المقليه كينيا مي استناد تراجيت زمرات تصبد يساغرون زمرات تصبد يعني ميدوان وري سنتظارا مثلا ما تغمثيت لا ماركه كين سيلفر كري تا كذا لي سميتها كذا ماركه كينيا ارنيستو لا ماركه كيني ارنيستو فريمون سي c'est une très bonne qualité. Ça c'est un outil, vraiment je l'ai essayé toilé. C'est vraiment une très bonne qualité. C'est pas de tarab. لو كان شطح البصله ديالي غادي يغلي صادي غادي يبداو غادي تيسيوا كيشطح ادخل مرات اكسر صغيره سينو تسالي الكون ابري نتاكل فارساك بون باين تكسر باين تكسر يا تكسر باين دونك ثورة غنبداو هذا النصب ويكي جو نسي با خاطر في لا كاميرا سي ان بو ديفيسيل تصا هكا شي طاح كاين شويه هكاكا ترى تصا هكا دار كوميم لا صوص نير داكي كاينه باش كاين تتوالي مثل ثاني يوليه ثورا كاينه وتصفغ في لاغاكل جينيرال يمكن نخدم الكوينات يمكن نخدم دابيتود مثلا متشطح لا تيكستور لا بات زايد زورث زعما تستعملو تشطح بوامان بور لانستون الا قد ولي قبل مكي راه يدفغت ديت مقليه كاينه خاطر وليت
Voilà, je vais. فهمتي. ثوالم تمكيلة تباريجنت هستي نجو كان زوزو شويه هستي فوالا ثوالم تسيت مكي تباريجنت هستي نايله فهمت. واو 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 ايش رد تزيد لك سكاكين Es gibt nur ein bisschen, weißt du? Ich hab so lange. Ja. Hol ein Glas, bitte. Hab ja. Du hast schon. Okay. Voilà. ثوالم تسيد مكي تبقى جدا نوثايض باش تسيد ساكنة السناصة شطحي الكازاكي سينا هذه شاضت. اوكي بيان سور توجور تتمثال تستخدم او لا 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 راه باسكو إننا يجهد الغاز مزيان قد يسمى شطح سينو غادي يتشال تسودو تبوينتير داخل. فوالا جو اسيي تومس شطح تما سي ديفيسيل avec la caméra زوز غتسد مليح مليح رذاكيني زوز غتسد تصر الكوشيكي دونك خليه شويه تعوقي شي طاح وغير الخدمه سين يفلونا كينا باسكو مثلا توالم تمشي تفريجت regarde écoute différente vraiment شكيت super والله العظيم تفوت فريمون بيان. فوالا ميد دمم سكاكيني ميد كسم ثيوث صراحه يكون مزيان تيلي نك مازالو دهكا غالا مي اتيلي ديجا دهكا مثل الزيت راه استخدم مثل سفله. فوالا هاد الدماغ كاينه زيت تمورت بيان سور زيت تمورت تم زيت القبايل تاكيك سان لو غو استخدمت سفله لا تيدي استخدام لنا كي طاح نزيد نصنغو لداخل مي كاين جو بريفير تسمى بس باش كنا تحط بلوس دو غو مي لا خممت سزيني نصنغو تفرد السنة الزيتة كينيا أوروبيين تخضل بون اولالا في القيق باسكو تسري صغار تو تسويت
فاسني وساقين كذا من الحامويه ويبان راه صافي الشلغر كلها اللي في كاربو تساوي كان دايا ونيسان الدريه واو ونيسان الدريه سي ديفيسيل يا قتيله طول الطون واقفه ني قارنه كني والزمير ضرت تخدم ولا تقيم ولا تتصوبنا خاص تهلثو ولا قد كراض ولا قد قدشو زرا ميم كون فين في حداين ما الا كاينه يتخدم قد كرمت تسوجد الماكله ميتو وني طوبليجي زايني هكا الله غالب فدار هاك شطح دي ثاقيني براك تتزيكنا مشي تفغط على فين تصيدانين سورتو سزي ثاقيني القبايل سانتيون الكو انكرويابل سمحتي وبغارك تتسقطا تيتيني ثنا شو سعيد يسمح انت يعني كنت مي فريمون تصيداني فرانشمون يعني بوتيت سوا كان سوا دا شوما مقلب فوالا درنا صيدانين كاكيني وكنا تدواليمت فوالا فهمتي كي تتفرج فهمتي تتبيني بغاك تديني الحاجه تيقشيشين زرا بلي كتوهم مزيدا شوف وين ثاقيني ساعه الكوشين وذاكيا كنتي تسكنه مثلا دا شوت واكيني سي اون بروتيكسيون في جد لوفانات تقيت لها مليح تعاوني باسكو راهو كيكوس تزالن تروحو نتسوغان تتناغن بما سرسمت كاكي الحاجه غاتوب ذي الكوشه في الكوشه خاصك اني تزالن غاد لعبانيتو وصنت ودغلينا وزمينا دغدرن ثوقي ما الا سرسمت تفتح مو المقلين زيت البعيد ما الا سرسمت كاكيني غتسبوم تداغني ديس خاصها تزالن خاصها كنين حوزنت باغ اكزومبل وثني تضرارا خاص حوزنت كاكي سوقارونس باسكو il est un peu mou sous ذو الزال مي ذو الزال ونتضرارا سي اون بروتيكسيون جيسبر سورتو دي ثمور كاكيني ما نروحها تسوفريغ فريمون باسكو لوفانات ولا تزالن يعني تصيد ماشي ديال ماشي دسين دونك كي كوسا تيليض سور تيليض تقلق ضيتو في هذا كيني مليح جو كونسايت جو كونسايتي ماتين يعني ميم كاكيني خامني ولاش لوفاناتيتو سي تري بيان محسوبه كنت تعاون في تصحبي برمت في الصحاب ولا وين كنت وثولش دا شافني عندي شافو عنسن فوالا ثاني غتثايض كمل هكا كينيا كلي انا ما فوكا ثنتيت هكا كيمي براسك مي قريبه تفك لاباطا كينيا ودبدو غتخدم كرا باسكو نشط تصلا سوسي خدمه تولي مسطح شطح كان يدخدمه جوست الحق نسنات ثلاثه هكا تكمل هكا كينيا مي فوكا انت كنت تزيد الزكنه غنمشي تفغط على فين توالي مثل شكل عاد ديك سنت في حدايا دارو بون كنت دي خدم من اينات حوايج مثل تعركي مثل حوايج مثل بليس دو صات ولا مثل تيكستور لاباط مشي دفا يا ناس ولا مثل تفريجنت ماشي قيمت ركنا شغل صباض نقارنا كنيا وصبياض تاعها دونك بوينت داخل بوينت سودا بوينت سفلى ليرنا تيفساسين فريمون تيفساسين سين ترى اينات كنت تسميتها كان لا روسيت سين الكيسان سميد مويان نغض رقاق نفس الكاس الفرينه ثم جوث ثم شطحت
الملاح نغ على حسب كني يتحمل مثل الملاح. في شغلة الماكلة كيغس تمثوت. ثان جوت القهوة ثان مشطوحة لا لوفيور كي نخدمها كنرضع الكيسان بومان مي نورمالمون 5 الكيسان التوالي سا ديبون الفرينه سا ديبون سميد يستخدممت ما الا السميد يتسن يسعى الغريم يحوج اونكور دونك كي قاستهم 5 اما 5 الكيسان بومان با بلوس فوالا هذا نشتاقي كان يستخدم غير داخل. اي بي اتجمت واحد 10 مينوت 15 مينوت يعني يولي ياكل ديجا 10 مينوت يعني يولي اونتر طون خدمه د لاصوص كينيا وانا متستخدمه شطوح لا قاقر نستخدمها القرفه ياك سكنجبير نورمالمون تنستخدم على دي لا فارس تغريفين مي ثورة ديال الوقت كيني لا كينيا سي ان بو ديفيسيل دونك نحوج توجور الحاجه غاديف كن لينيرجي الحاجه يعاون نتزمرتنا سي بور سا اي ساني شطوح القرفه شطوح نسكنجبير سكنجبير سيتان زينة ينقن بكتيري ينقن لي فيروس داخل الكور يتاكل عني الجهد يثسع يتاكل الجهد دعني ميم وين يثقزاد ثاني تلاني القرفه كيف كيف تساكويل تخدم لينيرجي تساعد عني المغنيسيوم اللي غيش مغنيسيوم دونك سي بور سا يتستخدم غدا كوينه تاكينيا يتستخدم دي لاصوص كينيا استخدامات دي كلش ميم لا تيزان ما تتسبو هكا كينيا نواص القرفه نواص سكنجفير ساعه سكنجفير فري استخدامات توجور ما كي ان تي هذا شو سكنجفير فري ساعه سكنجفير ني لا بودر تقعد بيو باش نبوغ اتر سور بليك سي دو فري ستادير ويخضي لها الحاجه ديالس توالي مثل داك شكا صون دايوغ على الهلاكه تاع ياكل ديتون فون لا كونتر فاصون ياكل اذا صدر نستخدم ناكل لي برودوي شيميك اللي ماكلنا وينات سي بور سا غاشو غادي وجهدنا لا فريمون امزيكني بون ثورة نكمل هكا كينيا انا ما قربت دفدوغتي داك النيا لاصوص بتيت الزيكنا ديالنا فوالا مثلا تولي مثل كي تفريجت فريمون فغنت انكرويابل عرب نقرنس البغرير نكون قرصتي غريفين استقبايليت دلعادي مليح سورتو ديال الوقت كينيا ولاش دا شويه كتي كي تفغات كنتي تساكنه جو كان ندير شطح لا كاميرا قالت فيا كي ريغاردي ايش كيت مقلب دي فهمت داش كيت اش يخدم بنادم ثلاثه كل زيت السوب لي غوسيتال كل يوم تريسي راه زيكني زمر تريسي تورا هذايا كان يدي قيمن تورا بور لانستون جيسبر كلشي غادي يفرو كلشي غادي يكس هادو غادوني ثما كاين ثلاثيك غادي يكسك الخوفه كيلا نتايشي بيان سور ثلا الموت الى الهلاك ونشتاقي نزرات مي اثنا تهلك ما تحش حتى يهلكنا تهلك كي تسهلك ضويه تسمى ديك الشيء وانت السبعه تنغض وياض لان يمغارن لان ويذون سحاره لان ويذون سحاره تزمرتيتو دونك شتيني ما الا تهلك تساعد تزمرتي كتحضر تفض تصنتض وياض البعيد نيثني ولا تريزيستينا راه وزمرنا سيبورتين لهداكني غاد مثلا اثن تنغض باباك تنغض يماك تنغض ثماثنيك تنغض الجيرانيك دونك جيسبر تولى الغاشير كليا ثاني يعني وغنا والدي ثمور خير ما خير نداكيني فينا الغاشي قيم ديك خام الانسان يا ناس ودرينا الكل طفت لي بريغوغاتيف دو سيكوريتي خدمت سني بويني ميزمرنت عطاتهم الصحه يعني لي كوميتي دو فيلاج اي تو فريمون خدمنا ان طرافاي ان غون طرافاي في لوروب ميم سي غدينا ما تروح ضاد قدوس كتم ضاله حانوت حانوت تفن لا ليستنينك هذاك ديف كذا شو حوايج الداخل اون بليس دو سا لا ديستونس غاشي كنت جا لا ديستونس ديال لاشين ما من لاشين اي تو يعطيتنا الصحه فريمون تفقن مدا القبايل بليك تسعام السيفيزم
سيتادير تديفلوبي خاصك انت مورثنا بالك ثموغبن ولا شطص لي ريشاس تو مي دابري لي كومبورتمون نون فريمون تبانمد بلي كوم كوا سي دي جون سيفيليزي في فهم لي زوروبيان كونشتاكيني فريمون يفهمتن جيسبر كو يتحازالا ثمورثنا باسكو فريمون ونسعى لي مويان ميديكو اي تو ذا غينيا لي زوروبيان ثنين غان اجونو زدات لهليك غينيا اخلف عاديك ثمورثنا هادي هو ربي تساوي لذايا هاد خدمة يوث السلاغ سونيت فرصة سخدمة فرصة كردا وسخدم غالي في الفلاق راحن في قشيشين زعما فيغا خاطر وكاد غادي شنو راويو وبغا وثنا لا قرحن دونك انا ماذا نيت بوان ودد ما يوث فلفلت كان كاكينا السخمار داخل نورمالمون خدمة يفلفل الناس كواط سبور كوامان وتدزا لما نستقرضا كي تفاد شغل الهريسه ماشي الهريسه تخدم تخدم مثال كل عينه في ديستونات نكوت الهريسه واش دا شو كي دونجورو ام الهريسه توار مليح مليح استكاركو كاكينيا في الريوفه كينيا لي موت سبارا كاكي مليح باش تنطوف مالا تسبوط مليح دايما تنطرا ثغريف النيا في ثاكيني بودا دونك كترجعو كما تكملي كتكون داخل كما هنا تتقلبط تقلبه تسواليت ميد با فيون يديس اسكملا تقلبها في يديس نيا يوكنيا الدبا دوغ تزبط سوالتا نشوف تديني فجسبر اي تقلب انا اي تعوجي شويه مي سي با غراف باتي تسرسا كاينيا دنتظات ولا خطر سبود في الجهه يا كاين سبون مليح بس كما كاين هاد السبور طارق في السماء هاتي تكسر وهذاكي فوالا فغادي واحد الصدقات هات هاد التكيوف لودور اش كيتطزيدنت ويكون مثلا قشيشين كرم تتسبومت شويه بيان سور تيغرا فين قارنا مدي الشتواني لهاتيتو مي لو انا كيدا غني خسر نتا ما الا ويت انت خدمن باسكو لا ناكل حشاو شتو هذه الخلا لا هذه زمر تخدم هذا الماكي اللي فتي دواليم اوكي ومن بعد يحيد حتى الزاكله مشي تفاغ داخل مازالت كان شي طوح لاباط مثلا زي ميسميغ تكمل كان كاين مازال قيمه راه تصلاباط شي طوح يدي قيمه دي فوا زعما تيقشني كيخدمها ادد مغلطه تاكي ما تيلا تصيد خدمه فهمت ما تنش تيلا تاكي ما تيلا تصيد خدمه ما تيلا تعرفي لي خدمه اتسجاضك فريجيدير تلغى الحيله تسجاضك فريجيدير الصباح ما ذكر ذاك نتسوض القهوه اتدم اددم تصبو سنه 3 فريمون فعلا انا كنت سيرمون طاسي جاربنا كاينه سيرتو تقول في الماء كتوض في المثيل الا وخسر الحالي تو فريمون تفرنت شكيت تفرنت زادت ميم لودور ني ما تتصبح داك ني صباح سا دون في فريمون تشوف ساقيني انا نزرع شويه نمشي نقلي في شلاير كلها جيسبر ماشي دهلكه لاعكو كان تصل خدمه نساء ولا نكيني كنت تزيك نغم بعد شو خدمه Je vais partager avec vous des choses de ma vie, de Quran et tout pendant le confinement et bien sûr.
نقيمة ولا ذنكينيا نستعفى تصبو ساني نقيم نكون نستعفوي مي كومين تصل شغالي نخدم تصل الحوايج شحال كيني نصبح تنخدم وتنخدم لا تورا لي ديرني جوغا كيني كلي صدير مي نقيم هكا ديك وخا زيك الناس تقرض هاد خدمه دافضي ماني كل ساعه على الوقت ثورة إلا الوقت دونك دابا دار كلي جو بونس خدمنا شيشين ثورة قريب درت كالا لا فيديو يا كينيا فوكا ابي كتسوالي متغرا فينا قلت سبوغ مليح اكسبري خدمه هكا كيني باسكو ثورة ترى سافريجيدير ما دمغا كني غاتي تسحمو الصباح ما الا بوت مليح ديجا ما الا صرغت نتا كي ثورة استعاود غاتي تسحمو غتقول انت يعني اكثر اشاظنت دونك جات داكا كيني ما كان دومي كويت ايوا كني غادي يسهل في اللي غادي تسحمو فكيني يساني نث جو دير لا صوص اتس سورتو الكونين في الكوان في قشيشين سي فورميدابل إيه هاكا كينيا كنت ديني يعطيك الصحة مي تتبع مثل فيديو يا كينيا سلام كنت في مثوالي مثل لا فيديو كنت داف دي صحة كنت زمرتي كرزن سلام كنت حاشيني الهنا ردي تدون دي دونيت كنت كنت الصرب وياك ولا غير الصرب وياك كليا إيه وثتو مثلا طابوني مثل لاشينينو كريمة شانيل داينا يصفرحنا طاس استينا يعطيك الصحه لي زابوني يوثي داك يابونين ديجا يعطيك الصحه دانا في لي كومونتير لي بون كومونتير يجات دي لي فيديو عدان داني بلا ما تسوغ كنت ديني ساغ داني اطابوني مثل لاشينينو انستغرام الكونتينو انستغرام كريمه شانيل 2020 هكا كينيا ارثو في جاب Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.